confidence بي ملك منو ما قايل لي شي كواي تمهارة كواي تحمق قول أوز عالم يلايوا نا يوغندا قصي حزن يخو كابو قول مالتي أتفحشوا أتقنجاج قال ولا أني مالتي أتعنبر أتنفط نعني قال تهالخ يا عبي أنا حفتح لك confidence خا ميتي أي سامعك بيتي حزق حدث بأكل هيوي وموبايل بتيك توك الهيوي لأنه السي فحسي دك نشتي حواتي هيوي دي المسل أنا ما أخن حزن ما بصور دك نشتي حزن أنا ما أي بس هاي حرر كنا دندلي وأنا ينادي سمع كوا زير قل ملكع كي خالص confidence يوت وأنا نازعلم ترفع أتصرح أنا جر confidence تناقرات اللي خل تولعت اللي خل من أي زخون بعد تفتح لها كواي الجنة تحمق أي زخون وأي أنا سويتي بطعمية الفوتيل إن حدا خلت تبيرة بس حدا جوبي حزي لأتيلني كاو تبيرة مني سويتي للخص أنا بعلي بلني أنت أخصت تعرفي أنا سويتي بطعمية الفوتيل تولو سوات مالتي حدا جزيسي أو صفا كيف الخا موبايل متقام تلفزيون مرأي ويكو عشلا رأخا مو معالسي سويتي بطعمية الفوتيل كاو جزاكو أنا أيوتي تولو سوات إذا دينا فقر مقلت خوينو سويتهم حيتكم وتصيلكم تزنني حسوا مخفال تنكتا بصح نقر مكفال بزعوا قلعت موراي بصح الصينا فغر مقلت العي مثلنا زيرو بي قلت بيرا حيزعاتي قزي سويتي بتعمل الفوتاع كأماني سوتيلو النقص أنا بعلي السوتيع حدثي بيتي سويت يايلسي كواردك إيه بزحات فولورز كسنك يايلس صحيفة لبوشت مسمر كاو فوتوني إن أنا سخي جزا جلاسس بحدث عسعنا نيرنا لأن ندم معتها متعسع خايس توسيع بمارم بقدس جوريل بوستا إنه بأمر أرجع لما عند كده أنا مرتي عودا جايز كرم تحملني بأمر أرجع بوستا سويت يا بيتي لك واردك يا صغي نايس حدر مستر توصي تريني قال له حدا حزي أنا لو علي لما عند هاريسين يا أخو جايز كرمتي بتعمي انزل له منم كرمتك حشاني علينا هم اللي تصحي الليل تريني خصمك واردك يا دك انستين اللي فوت ياخنيوا زندك انست حمل صل اخ جبريل ني بمارم بوستا بقدس جبريل لا ساعة أنا هون خايب تبوستا ولا ساعة مخوخا وحافظك تجني خيا إذا فوتو سبي زح بوستا بكذا نمرت لما عند كذا نمرتي بينا خاشي هم اللي تصحي في الليل سويت ويا أنا سوي أدقي سلالون هما استخدم أدقي كله خايم سوات حمق على مولي حق توارد وي بنت ما سوي أدقي داخاني أدقي دي حق كله خايم ما زيرو بوستا ما نمقرك يا خالي بوستا ودع بيتي هم كان دو ساعة سعيناس ولا لا الخلا بوستا ودي ولداتا حاجوس عينينا جزي أنا ما منقو حتي نيرا ولا عشان دا قلا ما نقول يتقدمني أنا إلا نقول لك فحشاو أو صوتي توساس نير أو صوتي قنجات عايز ملك عينا قدم واحد لما حزله فحشاو يوا وهي دسكلك أنا ودي ولدات عينا يدم صقاتي ليك أمندر مولا بقى أنا تزيرا مالتي باتي حرجك ذا أرش قالك أنا أكابت نيرا نالمون إيه عندك 10 15 عامتس بيت وين فقرني حد يقول خلينا بفقر مويته قال لي ناخذ الصحفه على عدمي اخذتها لس 10 انا 10 ما او عرات شنيرا كان فقرك حزن مشروع عرات الشنيرا عايز قرم لي تايو تمقبديو تجيزيديو تايو هالنالم مسبق 10 15 انس ندعي قال 10 عامتس عند بسرو جزايله فلي فلت نيرا بس غير تعصف لالت اني لا مرحتني لامط نيرنا كاغذالس توقف مملاسو زيفلت نيرا لخونه وي مسحاو مس وي مسحفتي الملالس نيرنا anyway ذكري يا اخي هدي لدا تحاكسا ولدا وعلت مارتا نيرو ازكزي سبيتي بتعمي تتصرفني لأن حدا حونا بتعمي تنقاششني بتعمي تتصرفني بتلي بيت سوا محازتها كترقتلا سخاسة أيخوين خديخة تدقين خلي خاتبلني بيتي يا معري أسوي ترجمان كهلي يخل يوم بقول لي تعجن عصفي جوزت عبوتات جوزت أسوي تلا على ويومنا التحساس واخر ميزانا وخوني لأن حدثي
بزحتهم خمزول نجن حادث مالسي أو ده أمت مدرس من اللي يجور خوا إجنور عطياتني بتعم دبيرنا بيتيه بزح نجر أمال إسي كن أو ده أمت مدرس بقى علميتني لنا سواء كل نجار كمال الخن أي تتصبي هذاك نستيو بعد الخن سريح خن أمالع يقول لك النجار ودي خن المال الخن سريح خن رهيس خن دخيم خن أمالع أم بي مولو لمولو كاس أيلم تتصبي كاوها تعاقمو تغير الخص إجنور معزة مغرفة متصرف من قشاش أو كنا محازت خا كنا بيتسب زي فوتسم لا يقباي برأي سلاسل التفت أرسل عيد ليك تشاو يدلد ليك تخوين كنت خبابير خاص نسرعات غير خا من باريو أو كنا أدي خت تصرفيه بدحر أدي خا تخوريه مالتي زي بيرسوناليتي خن زي بتعمي سنسرعات حدا دك نسي حواتيشي سام السولة أي تولد راه تايدا غير خليخ أي بهالي يقول لك تهاليو سعر خلافي أخي بعلخ أمالين بي سواء لا تعرف خلان قاشش أمو لخبرك الفوتيك تخوينو حد يقولك أي خدي بتعمل فوتين أي توالي سواء لخدم عالتي قاش أي ملصو شماقل أي ملصو دك نستي روحاتنا تولو نايم ملاس بهرنينا وند لج قرط لقرط معالتي أو تقبلك كيخد كبرك حلي لخبرك تخوينو آخبريو شي